نشكر على أمير البلاد الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح، ونحن أتينا إلى هذه الدولة لمشاركة أعياد الوطنية لدولة الكويت. عالي شموخك يا كويت الحبيبة، وأهلي كناسك للمعالي محبين، يا مجدنا لكلنا نفتخر به، يا درة الأوطان يا قرة العين، دار الصباح اللي حواطي بقلبه، دار الإبا والعز والجود واللين، بابا صباح تعيش للمجد يابه، تعيش يا ساكن قلوب الملايين. جئنا إلى الكويت لمشاركة أعياد الكويت، واليوم فرحتنا كبيرة بمقابلة بابا الصباح، وفرحتنا بكم بزيارتنا إلى الكويت. والآن سنهدي لكم القصيدة بلد الحمد. سأكتب شعرا عنك يا بلد الحمد، بليغا لترويه الخلائق من بعدي، وتنشده الأجيال في كل محفل، ويكتبه التاريخ في صحف الخلد، وأعلن التقصير ففيك شمائل، لكثرتها تعيا على الحصر والعدي. حمدت لك العز الكبير ولم يكن مقامك من قلبي فقيرا إلى حمدي. على غيوم الحب رحلنا وبجناح الشوق أتينا، وفي بلد الجود التقينا، بلد نحبه ويحبنا. سلام عليك يا باب الصباح عدد نجوم السماء، سلام على أهل الكويت الأوفياء الأنقياء الكرماء، سلام يعطر هذا اللقاء، لقاء تغمره الطيبة تزينه الألحان العذبة، في وطن لا يقدم إلا أسباب المحبة، ونحن في حضرة قائد الإنسانية. صباح الحب، صباح الخير، صباح الكرم، صباح الإنسانية. أشكركم يا أبينا أمير دولة الكويت الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح. أتينا إلى دولة الكويت ولقينا بأمير الكويت، سعيدنا وفرحنا وأخوينا الآخرين، والحمد لله وأشكر إلى الله حتى أستطيع أن ألقي إليكم بفرحت جدا وسعدت جدا.